سلام، اهلا بكم بقناة عمر and مجد. اليوم في عندنا موضوع جديد وتحدي جديد يلي هو تحدي السماعات. فكرة التحدي انه الواحد لازم يحط السماعات على اذنه، ولازم الخصم يقول كلمة وانا لازم اقول له ياش الكلمة يلي قالها هو. يلا نبدأ. يلا. حجر ورقة مقص. يلا. حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. ابدأ. ليش انت هون؟ ليش انت هون؟ تتهاوش؟ ليش انت هون؟ ايه؟ ليش انت هون؟ ليمون؟ ليش انت هون؟ شو؟ ليش انت هون؟ بندورة؟ ليش انت هون؟ اخر مرة. خراي؟ ليش انت هون؟ ليش انت هون؟ الصور؟ خلص التحدي. انت خسرت. هلا اجى دورك. شو كانت اسمها؟ ليش انت هون؟ يلا. يلا. هاي بعرفها. دود. شوس؟ دود. دود؟ اي صح. دود؟ دود؟ دود. اي يا رب، انا اللي فزت. اي انت مرة. يلا اخر مرة هاي. اي اخر مرة صح. براد. براد. ها؟ براد. براد؟ ايوه. يلا هلا لك نقطة ولي نقطة. يلا أصحاب ذاني خسرت فيه للخمسة، بكون العقاب لي، والعقاب ببدأ. باب. باب؟ صح. يلا سجل دوري. باب. فوز الخمسة. فوز الخمسة. يلا أنا نقطتين وأنت نقطة. شباك. شباك؟ اي. يلا يلا. دب. طاولة. دب. دب. كنباي. دب. شباك. دب. طاولة. دب. مرة ثانية. دب. دب. صح. هاي آخر مرة. لا هاي بعد مرتين. إلي ثلاث ولا ثنتين. ابدأ. اشتغل. كنباي. شباك. كنباي. بيت. كنباي. براد. كنباي. دود. كنباي. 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 اي. لك ثلاث ولي ثلاث. يلا حط دورك. استعد. ساعة. شباك. ساعة. ساعة. صح. لك أربعة ولي ثلاث. لك ثلاث ولا أربعة. برداية. برداية. 4 4. آخر تحدي هسه. يلا. لمبة. مرة ثانية. لمبة. شو؟ لمبة. شرشف. لمبة. كنبة. لمبة. شباك. لمبة. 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 يا الله. هاي آخر تحدي هسه، أنا مخسراني. آخر تحدي اللي 5 ولك 4. يلا. حيط. خيط. حيط. حيط. أصح. وهيك بكون أنا الفائز ومجد الخسران. وهلا بتشوفوا عقاب. يلا نبلش. يلا. أول شيء الشطة. الشطة. إن شاء الله. بس بس. لا لا. يلا. انبق انبق. لا. وكل فلفلة. طول مية. مية. تفضل. شوي حاجة. شوي. يلا ملعقة ثانية. مش مش حاط. استنى شوي بعدين اشرب مي. شو الصحة نسيت بالحد؟ يلا اشرب مي. تفضل. وهيك مثل ما انتم شايفين هذا كان عقاب مجد، ولا تنسوا تعملوا لنا like و share و subscribe، واستنونا بالفيديو الجاي. شو هو يا مجد؟ هو فيديو كرة القدم. نستناكم بالفيديو الجاي. والسلام.